يا ترى عمرك فكرت انك ممكن تكون بتحب حد جدا، ومع ذلك انت نفسك تكون السبب ان الحب ده يتحول لحاجة متعبة؟ بص اقول لك، الحب حلو اكيد. انت تفرح لما تشوف حد بتحبه، تستنى كلامه، يوحشك قعدته، تحس ان وجوده في حياتك فارق. كل ده حلو. المشكلة مش في الحب، المشكلة لما نركب عليه حاجة اسمها التعلق. يعني ايه؟ يعني بدل ما اقول لك انا بحبك وعايزك في حياتي، ابدا اقول لك من جوايا لا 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 لا، لازم تفضل في حياتي. هنا الدنيا بتبدأ تتغير. أبقى عايز أعرف أنت فين، بتكلم مين، ليه اتأخرت، ليه اتغيرت نبرة صوتك، وأبدأ حتى أغير وأقلق وأفسر وأراقب وأقول لنفسي ما أنا بعمل كل ده علشان بحبه. لا استنى، ممكن تكون بتحبه فعلا، بس اللي بيحركك دلوقتي مش الحب، اللي بيحركك الخوف من فقد اللي بتحبه. ودي أهم لحظة لازم تاخد بالك منها. لما تلاقي نفسك مش مستمتع مع الشخص اللي انت بتحبه، لكن طول الوقت خايف انه يمشي، اسأل نفسك، انا دلوقتي مستمتع بحبه ولا مرعوب من فقده؟ لان الحب بيقول لنا انا مبسوط انك انت موجود، لكن التعلق بيقول لنا انا مش هبقى مبسوط الا لو انت موجود. والفرق بينهم كبير جدا. الحل مش احنا نبطل نحب، الحل انك تتعلم تمسك التعلق قبل ما يمسكك. تحب بس من غير ما تتملك، تهتم بس من غير ما تراقب، تشتاق بس من غير ما تنهار. وتفهم كويس ان وجود شخص في حياتك نعمة كبيرة، مش ضمانة. لان في الاخر اجمل حب هو اللي هيخليك مبسوط بوجود الانسان ده، مش مرعوب من غيابه وفقده. فتعلق الفاني بالفاني يفنيه، وتعلق الفاني بالباقي يبقيه. سلام.